اهلا اهلا، السلام عليكم حبيباتي، وش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير والفيديو تاعي يلقاكم باحسن الاحوال بصحة جيدة يا رب. فيديو جديد كما راكم تشوفوا. اليوم بديت لكم الفيديو باميرتي صغيرة، ربي يخليها لي ويخلي لكم وليداتكم يا رب. يعني هذاك النهار كان اول موعد لها، هكذا ديتها ال polyclinique، مدوا لها هذيك la vitamine D تاع الشهر، لانه اول شهر على بالكم يمدوا لهم برك la vitamine D. بصح انايا نخاف بزاف هاد la vitamine، لانه دائما بناتي سبحان الله كل ما يمدوا لهم هذيك la vitamine تشرق لهم، واش نقول لكم، تحصل لهم في الكرجومه كما يقولوا، حتى يوليو يعني زروقه، ربي يستر والله. خاصة في بنتي الثالثة، كنت جوزت نص نهار تاع هذاك اليوم وين مدوا لها la vitamine D كامل في la polyclinique. واش نقول لكم، يعني جزت في واحد الفترة بزاف صعيبة، mais بصح الحمد لله بنتي هادي يعني شربتها عادي، ما حصلت لهاش ولا حتى حاجة، يعني هكذا الحمد لله. ومن بعد كي وليت هكذا la polyclinique، عندي شحال يا البنات، نقدر نقول من عرس خويا وقيله خرجت هذاك النهار وين شريت شوية صوالح، sinon ما زدت كامل خرجت ولا درت هكذا في عزازقة، شفت واش كاين واش ما كاينش. يعني عندي شحال ما مشيتش يعني هكذا على رجليا. المهم كما راكم تشوفوا هنا، درت لكم شوية جولات شوفوا واش كاين. انا صراحة دخلت لواحد الحانوت، كان عجبني بزاف كي شفتو هكذا من برا، وكي دخلت يعني لقيت عنده صوالح بزاف شابين كما راكم تشوفوا، يعني الالوان اللي خرجوا بزاف شابين. كاين هاد les chemises تاني portées في اللبسه تاعهم، يجيو بزاف شابين وسخونين، ماشي يعني باردين. يعني الالوان كما راكم تشوفوا كاين des couleurs يعني flashy ولا يعني يبانو من بعيد، le marron، le rose، le noir et blanc، كاين le vert، le bleu، يعني هاد الالوان هما اللي خرجوا. بالنسبة لهاد la tenue تاع ال sport عجبتني بزاف بزاف، هكذا للدار اكيد، mais بصح الثمن تاعها ولا وقيله 280، ما شفيتش، mais بصح بزاف شابه، 280 بزاف شابه. و تاني ال tissu تاعها شباب، pratique بالبزاف، من التحت عندها هذيك يعني مجموعة، نحب هذاك le style. يعني شوفوا الالوان كيفاش mélangés يعني و mariés les couleurs، يعني كاين des pièces بزاف شابين. كما قلت لكم البنات، كنت دخلت لهاد الحانوت واسمها اوديسا هنايا في عزازقة، ومن بعد خرجت كي كنت نتمشى attirat ني واحد الحانوت واحدة اخرى كيما هادي، وكي دخلت لقيت يعني نفس الحانوت داروا زوج، لانه لقيت نفس الاسم اوديسا اوديسا. على كل حال كما قلت لكم كاين le choix عندهم، وكاين داروا يعني des promotions بزاف شابين، انا عجبوني صراحة. درت شوية تاع مشتريات ومن بعد نشاركهم معكم في الفيديو الجاي. بالنسبة les baskets، انا دائما نحب نشري les baskets pratiques، يعني نحس روحي خفيفة نتمشى à l'aise وكامل. دائما نشري les baskets، خاطني كامل هادوك les bottes وكامل حتى في الشتا هكذايا. المهم ما لقيتش، صعيب صعيب باش نلقى هكذا les baskets، لانه انايا الذوق تاعي كيفاش داير البنات. قولوا لي الا نتوما كيما انايا، لازم كي نشوف حاجة من النظرة الاولى ولا كي نقيسها تعجبني ويعني هكذا تدخل في خاطري، sinon ما نقدرش نشريها ولا نلبسها. المهم يعني في هاد الحانوت تاع اوديسا ما عندهمش كامل le choix تاع les baskets، عندهم les vestes، les t-shirts، عندهم les gilets، عندهم يعني هاد الصوالح، les chemises، les tenues هادي تاع ال sport، يعني عندهم le choix top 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 كما يقولوا. en plus ماشي غاليين بزاف، 280، 320 normal. كاينين هادو تاني السراول يجيو fuseau بزاف ملاح و pratiques، يديروا 140 الف تاني. كاين بزاف الوان وبزاف يعني. اشكال. المهم كما قلت لكم بالنسبة les baskets انايا ما لقيتش، عييت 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 ما ندور، رحت حتى لهداك الحانوت اللي يدير يعني spécial sport، والله ما لقيت. لقيت واحد Decathlon، واحد la basket Decathlon صح خفيفة شابه وكامل، mais بصح la couleur كنت قلت معليش هي كامل في ال noir، mais بصح في الجهة الامامية هكذا يعني كيفاش دايرة ماشي كامل شابه للاسف. كاينه واحد la basket برك لقيتها في واحد الحانوت اللي شريت من عنده la basket اللي كاينه عندي، خسارة صغيرة شوية عليا، sinon بزاف شابه. مع انه كي شفتها هكذا المرة الاولى ما عجبتنيش كامل، ومن بعد درت عاودت وليت ليها كي قيستها، واش نقول لكم بزاف بزاف خفيفة، تحسي رجليك يعني à l'aise، تتمشي à l'aise، mais بصح خسارة صغيرة شوية كما قلت لكم، لازم لي 38 وهي 37 et demi. خسارة هذه الاولى اللي كاينه في هذاك الصف الاول، الثانية شحال شابه، واش نقول لكم. ماشي هنا في هذيك الثانية اللي عندها شوية تاع ماشي او اي شوية تاع orange، بزاف شابه. كي قيستها ما صورتهاش، mais بصح واش نقول لكم désespérée كي ما جاتنيش. المهم بالك نولي لعندها نشوف، والله ما على بالي، انا عجبتني بزاف وما لقيتش كامل هذاك الموديل ولا هذاك اللون. المهم هاد الحانوت عنده شوية تاع les bottes، عنده هكذا les vestes وكامل. انا ما شريت من عنده حتى حاجة صراحه. بالنسبة للمشتريات اللي درتهم كما قلت لكم، ان شاء الله في الفيديو الجاي راح اشاركوا معكم. يعني هنا في عزازقة واش نقول لكم، كاين بزاف حوانوت، كاين le choix كاين، mais بصح انايا تجيني يعني هكذا بزاف غالية، زايدة شوية في الثمن. المهم كل واحد وكيفاش، كل منطقة وكيفاش. انا دائما النظرة تاعي على عزازقة يغليو شوية في السلعه، لا في الماكلة لا في السلعة لا في كلش، يعني غالية. المهم حبيت نصور لكم هكذا مقتطفات تشوفوا واش كاين هكذا في الحوانت. يعني كل الحوانت نفس les modèles، نفس اللبسه، نفس السلعة كما يقولوا، حتى les prix يعني ما كانش كامل يعني différence. يا ربي هذيك 5000 ولا 10000 زادوها برك هكذا ولا نقصوها، sinon تقول يعني راكي تدوري في حانوت واحد سبحان الله العظيم. المهم هادوك les jeans يديروا 180 وشابين البنات. هاد les bottes تاني اللي يحبوا، انايا ما عندي حاجة فيهم، ما نلبسهمش كامل، ما نحسش روحي يعني à l'aise فيهم، نحسهم بزاف ثقال وكامل. هنا يعني عندهم شوية تاع les baskets وكامل، mais بصح هنا هاد الحانوت تاع spécial القش تاع ال sport، عنده les tenues، عنده صبابط، يعني des marques وبزاف شابين، ويعني واش نقول لكم بزاف شابين. الا لقيتو برك la pointure تاعكم، انا صراحة ما لقيتش la pointure، لقيت زوج baskets بزاف عجبوني، واحد Decathlon الاخرى والله ما شفيت حتى وحده، ما لقيت la pointure تاعي. المهم اكيد مع بعد ما دخلت هنا وقيلا راهي 10:30 تاع الصباح، هذاك الروتين اليومي، ضروري ما نلقى شغل يعني هكذا في الدار يستنى فيا شكون يخدمو الا ما خدمتوش انايا. مزية برك كما قلت لكم la vitamine D ما دير والو حتى تبنتي هكذايا، مزية برك كما قلت لكم رقدت لي. ومن بعد يعني مباشرة الكوزينة هكذا كما راكم تشوفوا، شرينا في الطريق هاد la mandarine. يعني هاد الفترة كنا بزاف مراض يعني، و la vitamine C على بالكم بزاف مليحة في وقت الشتاء، ومليح كي تشرو هكذا بكاجيطه هكذا تجيكم moins chère شوية وبزاف بنينه تاني. حطيت شوية هكذا فوق ال plan de travail، انا صراحة ما نغسلهاش sinon راح تتخسر على بالكم كيفاش. ومن بعد juste هكذا كنا شربنا الحليب وخرجنا يعني directement. صراحة هذا الروتين اللي راح نشاركه معكم في الكوزينة يوميا يوميا نديرو، ن débarrasser la table ومن بعد نشوف شوية واش نحط هكذا في فاكهه، ضروري دائما كل صباح نحط شوية. ومن بعد نروح ندخل نجوز هذوك الكيسان تاع الحليب، لانه المواعين كما قلت لكم دائما اغلب الاحيان حتى دركا نغسلهم في الليل. نلقى راحتي بهذه الطريقة. نجوز هاد الكيسان تاع الحليب، نمسح les plans de travail تاعي، نحي واش نحي كامل هكذا فوق الطاولة هكذا. ومن بعد نشوف واش ندير للغدا. هذاك النهار كما قلت لكم كان راح الحال عليا شوية، donc درت برك سباغيتي. واصلا بناتي عندهم شحال ويقولوا لي ديرينا سباغيتي، هما يحبوه بزاف بزاف ب la sauce عادي، ما يحبوهش. هنا رديت الماء باش نغلي هكذا سباغيتي، يحبوه يعني la sauce rouge عادي. ومن بعد وليت لهاد le coin تاع ال cafetière هادي، يعني هاد ال cafetière هاد الصوالح هاد الطبيسلات تاع ال bois كل صباح نمسحهم هكذايا. Sinon حتى la cafetière كل صباح نجوز عليها، نحيها هذيك القهوة نمسحها وكامل. شتو هاد تاع ال bois، يعني انيا والله العظيم jamais نغفل عليها، غير des fois يا ربي كاش نهار ولا نكون مشغولة ولا ايام اللي ولدت فيهم ولا كي قعدت في l'hôpital ولا فوق الماء واش يدير الخشب هذاك، يعني ولا غير غاضتني، mais بصح normal عادي، ما تنفختش ولا تقشرت، لا لا الحمد لله. كما قلت لكم دائما نحلها كامل هذيك القهوة، نمسحها كامل من الفوق، نعمرها بالماء الى شفتها فارغة. Sinon التنظيف تاعها نديرها هكذا خطره في 20 يوم ولا في الشهر، ننظفها مليح مليح، نغسلها كامل، حتى هذيك وين تجمع الماء من اللور نديرها شوية تاع الخل وشوية تاع بيكربونات، يعني sinon يوميا نمسحها بهذه الطريقة. نرجع كل حاجة لبلاصتها، نعمر السكر ولا القهوة، كاش حاجة خصت ولا، دائما كل صباح نجوز على هاد le coin كما راكم تشوفوا، نمسحو مليح مليح. هاد les gobelets ديرونجاوني بزاف بزاف، نحاول كامل المنظر هنايا، قلت نهبطهم يعني لتحت ومن بعد نجبدو، ومن بعد اكيد نمسح كامل هاد le plan de travail ولا ال potager، يعني هاد Galaxy الكحل مسحيه برك هكدايا يولي يلمع، مع انه هذاك النهار ما درتلو لا Isis لا l'eau de javel لا حتى حاجة، juste شمخت هذيك الشيفونه ومن بعد جوزت عليها، نحيت الغبرة ولا كاش قهوة هذا ما كان، لانه اصلا هنايا كما قلت لكم ما نستعملوش ولا juste نديرو القهوة. ومن بعد اكيد نجي لهاد البلاصة، هاد الطاولة، نحي نديبارسي هذاك الخبز القديم، نحي هذيك la tisane اللي شريتها وخليتها في هذيك البلاصة وكامل، نمسح الطاولة. هذا مكان نشوف واش، لانه هذاك النهار اصلا نسيت ما شريتش الخبز. المهم نمسحها كامل هكذايا، ومن بعد نولي لهنايا ال plan de travail هذا نمسحو مليح مليح ب Isis l'eau de javel ولا lavette، نحكم مليح ومن بعد نشللو نجوز عليه يعني المرة الأخيرة بهديك الشيفون أعزكم الله. المهم الحمد لله وأخيرا كملنا الاختبارات، وكاينين يعني وين رجعوا لهم هكذا العلامات. المهم فاتت هذيك الفترة تاع الضغوطات وتاع القراية، على بالكم صراحة مؤخرا ولينا حنايا اللي نحفظوا وندرسوا، خصنا برك نروحوا نجوزوا هذاك الاختبار، بصح ضروري لانه الطفل خاصة كي بدلوا كامل ال programme ال système كامل، ولا ال programme trop chargé، ولا يعني التلاميذ هكذا الدراري صغار يقراو حاجات يعني نشوفهم انايا كبر على l'âge تاعهم. هذا رايي صراحة، وبزاف يعني ما يعني المنهجية تاعهم ماشي بسيطة. المهم كما قلت لكم ربي ينجحهم كامل. على بالكم الدراري ضروري ما توقفي معاهم، خاصة في الابتدائي. في الابتدائي، لانه هما اصلا ما يعرفوش يعني مصلحتهم، ولا لازم انتي تقيديهم، تنصحيهم، تعسيهم حتى يعني يستوعبوا بلي القراية لازمه وضرورية في حياتهم، يعني راح تنفعهم. واصلا هما درك صراحة ما يعرفوش كما قلت لكم صغار، لو كان ما تقولي لهمش قرا ولا تبعيهم والله ما يقرا، والله ما يديروا حتى حاجة. mais بصح كوني على علم يعني على علم كي يكبروا راح يقولوا لك انتي السبب الرئيسي، كي ما قريناش، ما قلتيناش، ما عسيتيناش، ما كسرتيش راسك معانا. على بالك كيفاش الدراري، donc لازم تعبوا معاهم هكذا في صغرهم. يعني هذا مكان وربي ينجحهم. المهم كما شفتوا معايا سباغيتي كان تغلى خلاص، صفيتو هكذا، درت la sauce. يعني واش ندير انايا؟ حاجة la sauce سهلة، حبه طوماطيش، حبه بصل والثوم نرحيهم، نكثر شوية تاع الزيت، الملح، les épices، درت برك الكزبر وفلفل كحل، هذا مكان، و morceau تاع الدجاج اكيد يتقلاو مليح مليح presque. نضيف نص كاس تاع الماء لهذيك la sauce، هذا مكان. ومن بعد نخليه طيب هذاك ال poulet، طيب شوية تاع البصل، يعني كلش مرحي اصلا، كلش سهل يعني باش يطيب. ومن بعد ندير هذاك سباغيتي نخليه واحد 10 دقائق هكذا à petit feu ويكون واجد هكذا كما راكم تشوفوا، يجي بزاف بنين وبناتي يموتوا عليه، ما يحبوش كامل بالحليب ولا بالفرماج ولا، دائما هذه الطريقة يحبوها. وتاني واش نقول لكم، رجعت كل حاجة لبلاصتها كيما شفتوا فوق ال potager، يعني الكوزينة الدخلانيه. وهذا هو يعني الروتين اليومي، دائما نديروه في المطبخ يوميا. وصلنا لاخر الفيديو حبيباتي، ما تنسونيش بال like و commentaire شباب كيما نتوما، واللي مازالت ما اشتركتش في القناة تشترك ان شاء الله محتوى القناة يعجبها. نقول لكم الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله، سلام.